بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. يا هلا مرحبا بالجميع، حياكم الله، حييكم بأجمل تحية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بجميع ضيوفنا أيها الحفل الكريم، مساكم الله بالخير والنور والسرور. بهذه المناسبة باسمكم جميعا، باسم مجموعة نجوم القصيد والنشيد وباسم الاتحاد الحر لنقابات عمال البحرين، نرفع أسماء آيات التهاني والتبريكات إلى جلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة وإلى ولي عهده الأمين ولي العهد الأمير سلمان بن أحمد آل خليفة، الله يحفظهم إن شاء الله. أولاً حابة أرحب بالجميع الحاضرين معنا اليوم من عمان، من السعودية، وأشكر العنوة وأشكرهم على جيتهم في هذا الاحتفال ورغبتهم بالاحتفال باليوم الوطني السعيد اللي هو 51. طبعاً أنا حابة أرحب بالموجودين بطريقتي، أقول هل هلال العيد رسمة فرح؟ هل هلال العيد رسمة فرح؟ وفرحنا اليوم صار عيدين بوجودكم عيد البحرين. انشرح خافقي بجية العزيزين، يا هلا باللي لفونا وانطرح، يا هلا باللي لفونا وانطرح عنا العنا والضيق الحين بجية أهل عمان، بجية أهل عمان الهم انجرح ورحل بقدومهم البحرين. يا هلا يا هلا تسبقنا فرح ومرح، خلت قلوبنا باللقى سعيدين، المحبة بيننا هامة وصرح، المحبة بيننا هامة وصرح، وتاريخ يجمع بين شعبين. هذا الحفل أجمل مقترح من زود المحبة، ادمعت العين، المعزة ما بيننا ما تحتاج شرح، والشعب يسأل عنكم وين يا الله سألتك وعقلي سرح، ما تحرمنا جية السعوديين، يا الله سألتك وعقلي سرح، ما تحرمنا جية السعوديين اللي لهم مقام عالي ما برح، كأننا بداخل الروح قلبين، كأننا بداخل الروح قلبين. وأقول جيتكم أنا الشاعرة الدكتورة بالاتحاد الحر، أصحاب وضيفان أقدم تحية للاتحاد جمهوره، أقدم تحية للاتحاد جمهوره، عد أوراق الشجر بين الأغصان، لكل من يسمعني صوت وصورة تحية معطرة، أبعد بالألحان من داري البحرين داري المعمورة، فيها من سمات المجد عنوان، مملكتنا غالية بالقلب وشعوره، مرسومة هامة بين البلدان، قلوبنا بحبها والشعور شوق مجبورة، علاقة قديمة بين عزم وإيمان، عاشت البحرين شامخة كسورة، عاشت البحرين شامخة كسورة، ويحفظ لنا ملكنا حمد بو سلمان، ويديم عز الخليج راية منصورة، ويديم عز الخليج راية منصورة، ويبعد عن دارنا شر العدوان، دعوة دعيتها دعوة مجرورة من صميم قلبي الولهان، أوله على المملكة وتسورة، ويربطنا دم واحد أهل وإخوان، قلوبنا بحب عمان مبهورة، قلوبنا بحب عمان مبهورة، علاقة قديمة بين فرح وأحزان، سجلها لكم التاريخ درر منثورة، درع الخليج عهد مصان، السعودية السعودية بقلوبنا دارنا المأثورة، السعودية بقلوبنا دارنا المأثورة، يا بخت البحرين بكم نعم الجيران، يا بخت البحرين بكم نعم الجيران. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أمس عليكم أخواني الكرام جميعا بدون تخصيص. في البداية يسعدني ويشرفني أن أرفع أجمل آيات التهاني والتبريكات إلى دولة البحرين، ملكا وولي عهد مملكة البحرين، ملكا وولي العهد وشعب بالعيد الوطني 51. متمني للبحرين دولة إن شاء الله كل الرقي والزهر. جينا من سلطنة عمان نشارككم هذا الاحتفال، وإن شاء الله نقدر نوفي ولو القليل. ربي يسعد الجميع ونبتدي. أنا جيت عن طريق البر وقلت كلمة ترحيبية، قلت لما نظرت الجسر هلت دموع العين، بتذكرها ناس كانوا في القلب غالين، أهل الوفا أهل الكرم والزين، أهل الشهامة وطيبة البحرين، أرض التسامح ما سكنها الشين، هم للكرم والعهد به وافي. وسلامتكم. السلام.
الحين بقولكم عاد القصائد اللي هي الشعرية العادية. أنا من طوع أبيات القصائد، أنا من سمع العالم ونينة، أنا صايغ من الحرف الفرايد، أنا من عاد للماضي حنينة، أنا من روض الخيل العنايد، أنا من هيج جروح دفينة، أنا من يذكر أصحاب الحمايد، أنا من قال هذا الزين وينه، تحمل خاطري هول المصائد، أنا من جرحت دموع عينه، أنا محمد حمال الشدايد، أنا قاطف من الرمان زينه، رنان الشوق حراق الكبايد، وتاه الفكر ولا معروف وينه، أحيد يهوم في غرب المسايد، يدور وين حرف الميم وينه، أحسه تاه ولا للدرب حايد، ولا ظنه بلا مسيدين. بسلامتكم. أنا العاشق، أنا الولهان، عشقت البر والوديان، عشقت الليل في سيوحة، عشقت النوق والرعيان، عشقت الطير في برورة يغرد بعده بالألحان، تريحني طيور البر لي ناحت على الأغصان، تريح البال المكدر وأفرح لو كنت زعلان، تبش الروح وتناسى همومي والحزن لي كان، ولو حزنك حزين يعقوب وهمك لو كبر سمحان، نسيم البر يجليها ويطد عنها الأحزان. سلامتك. لا بعد وحدة. شفت ريم فايق الصورة، جل ربي صورها آية، دانة من لجة غزورة، جوهرة درة مصفاية، سعد قلبي ساعة حضوره، يوم يحضر سيد الهاية، من سدل شعره على خصوره، ومنه ردوفه مغطاية، هام قلبي وضيع شعوره، تاه في حسنه وفقد راية، اسحره من شم العطوره، وقتله من شل غشاية، عوده المياس فغدوره، والنهود رمحين مبراية، عوده المياس فغدوره، والنهود رمحين مبراية، هو ملكني وصرت في شورة، والأوامر له ملباية، هو ملكني وصرت في شورة، والأوامر له ملباية، والشعر سجيت في بحورة، وانتقيت لحروف بعناية، والقلب خالفني بشورة، والسهم منه ملك راية. وشكرا. أخط حروف الشعر من بلادي عمان، قاصد بها البحرين أهل وحكومة، من ديار السلطنة عز الأوطان، حامل معي شوق ومعزة، حامل معي شوق ومحبة وعزومة، وانثر على أرض المملكة بخور والبان، وزين بشعري سماها ونجومه، وانثر على أرض المملكة بخور والبان، وزين بشعري سماها ونجومه، للمملكة في عيدها اليوم تزدان، بوجود أبو سلمان الله يدومه، في عيده البحرين تنعم بالأمان، وكل شيء صعب تلاشت غيومه، بقوله وأفعاله يرجح الميزان، بقوله وأفعاله يرجح الميزان، بطيبه وإحسانه ونفس الرحومة، وأنا عماني الأصل من عهد ما جان، وانتو هل البحرين خوال وعمومة، دايم لفعل الخير وللطيب عنوان، تاريخكم معروف من يوم يومه، وانتم هل البحرين اخوال وعمام، اخوال وعمومه، دايم لفعل الخير وللطيب عنوان، تاريخكم معروف من يوم يومه، تجمعنا هيبه ملك وحكمه السلطان، وتاريخنا موجود
محد يسومه، تجمعنا هيبة ملك وحكمة السلطان، وتاريخنا موجود محد يسومه. النص الثاني بعنوان أنامل صغيرة. جلسة على شرفة بيتها تلعب بناملها الصغيرة، مدري تناظر للقمر ولا القمر ينظر لها. والله أنا عقلي صغير من نظرة خلتني في حيرة، دايم تجيني في خيالي ومن حسنها ما من لها. ودي أسولف عندها حتى لو مدة قصيرة، يمكن تحس بلهفتي، يمكن تحس بلهفتي ترفق بحالي علها. تاه فكري يا محمد، تاه فكري يا محمد، لو شفتها كالأميرة ماخذها كل اهتمامي والدلع من أهلها. الله من حسن عطاها كأنها الشمس المنيرة، لو يشوفها راهب في الدين صلى لجلها. أخاف تطلع في النهار وتزعل نجوم الظهيرة، وخاف تجلس في مكانها والسحاب تبلها، وخايف النسمة تداعب خصلة شعرها والضفيرة، وخايف من عيون البشر ما تخليها بحالها. أم العيون السود نهرا تدفق من غديرة، كأنها المهرة الأصيلة للبست خلخالها. ناظرتني بابتسامة وكانت النظرة الأخيرة، يا ليتني كلمتها أو جيت يم قبالها، يا ليتني كلمتها أو جيت يم قبالها. النص الثاني بيكون بعنوان حمامة تسيح. تحبني أو تحب غيري، ترى درب الهوى مسموح، دروب الحب مفتوحة ولا تحتاج إلى تصريح. ويا ناس في الدنيا تضحك والقلب مجروح، وقلبي في الهوى تعذب وشلتها حمامة تسيح. وصار القلب يا محمد كأنه على القمر ويفوح، وحس الجسم يتكهرب كأنه بغرفة التشريح، وحس الروح تتعذب شرات الطير اللي مذبوح. أحاول أخفي جراحي لكن العيون تبيح، أحاول أخفي جراحي لكن العيون تبيح. وأنا ما قادر أتحمل بعد فوق الجروح جروح. حمامة تسيح لا ناحت من العشاق تلاقي مديح، وإذا ما سلهمت بالعين تتوح لي فؤادي توح، وإذا ما هبت النسمة تتغنى عصوت الريح. وأنا خايف يجيها يوم تغير طبعها وتروح، أو إنها تروح وما ترجع، أو إنها بيد غير تطيح، أو إنها تروح وما ترجع، أو إنها بيد غير تطيح. طلبت الله يا ربي احفظ طيري المملوح، قريت الفاتحة والنون ودعيت الله في التسبيح. يشرق من سمك الخلايق بالكرامة يذكرك، وكل الشاعر صاغ قوله من وفاك. الخلايق بالكرامة يذكرك، وكل الشاعر صاغ قوله في وفاك.
نجمك وكلهم يذكروك، وفي البحرين ما واحد نساك، في عمان نجمك بالخير يذكروك، وفي عمان ما حد نساك، سلام لك بعداد أموال البنوك وحماك رب الكون سبحان حماك، سلام لك بعداد أموال البنوك حماك رب الكون سبحان حماك. لك مكانة تعجزك مار المكوك بنت توصلها أو تحدد مستواك، لك مكانة تعجزك مار المكوك أن تصل أو تحدد مستواك، كل أبناء الجزيرة ما نسوك، والكرم والجود ينبع من يدك، كل أبناء الجزيرة ما نسوك، والكرم والجود ينبع من يدك. الأخلاق في أروع السلوك، أنت الملك وإحنا قسمنا بالله معك، علمتنا الأخلاق في أروع السلوك، أنت الملك وإحنا قسمنا بالله معك، باندك الأرض من أجلك دكوك، وعهدنا نوفي برضاك، باندك الأرض من أجلك دكوك، وعهدنا نوفي ويكفينا رضاك، يا أبو سلمان يا سيد الملوك، الوفا والعز يشرق من سماك، الخلايق بالكرامة يذكروك، وكل الشعر صاغ قوله في وفاك. أحسنتوا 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 أحسنتوا، جزاكم الله بخير، بارك الله فيكم. هذا غنية غرامية، أحد من الشعراء. يا ليتني يا ليت يا ليت من يوم الصغري ادفنوني درب المحبة ماني مشيت، ما دام خلان اتركوني درب المحبة ماني مشيت، ما دام خلان اتركوني تفيد شتي أحبابي قلبي عذبوني، خلوا حياة تفيد شتي أحبابي قلبي عذبوني، نورك عيوني لي أنا هويت واليوم راح وعن عيوني، نورك عيوني لي أنا هويت واليوم راح وعن عيوني. يا ما علا شانت حديت والتالية خيب ظنوني، ونمت بالمطلوبة وصيت من فضلكم لحظة اسمعوني، ونمت بالمطلوبة وصيت من فضلكم لحظة اسمعوني.
واحدة بعد. بعد بك واحدة. بك واحدة. يلا. ماشي لوحدك في الدرب سالك طريق العازبين يا قلب مالك ما تحب ترك دروب العاشقين ماشي لوحدك في الدرب سالك طريق العازبين حيرتيني يا قلب كنك في شهر الصايمين صايم وانت في رجب والناس حولك فاطرين حيرتني يا قلب كأنك في شهر الصايمين صايم وانت في رجب والناس حولك فاطرين مصنوع انت من خشب والله حديد وما تلين تبغي تشيبني غصب وعيش في الدنيا دفين مصنوع انت من خشب والله حديد وما تلين تبغي تشيبني غصب وعيش في الدنيا دفين كني في قفر بلا عشب في طاعتك عايش سجين عايش وحيد بلا محب والعمر قضيت حزين كني في قفر بلا عشب في طاعتك عايش سجين عايش وحيد بلا محب والعمر قضيت حزين نجم السعد عني غرب اصفق يساري عليمين هذا نصيبي وانكتب ابقى في صف الخاسرين نجم السعد عني غرب اصفق يساري عليمين هذا نصيبي وانكتب ابقى في صف الخاسرين يا قلب مالك ما تحب ترك دروب العاشقين ماشي لوحدك في الدرب سالك طريق العازبين احسنتوا احسنتوا جزاكم الله بخير السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اشكر الجميع والحضور على هذه المناسبة ولكن عندي قصيدة وطنية أقول افرحي يا المنامة واسفر يا نسيم افرحي يا المنامة واسفر يا نسيم وغردي يا بلابل عند نسمات الهواء انت يا البحرين انت يا الارث القديم زاخرة بالمعالم شاهدة للملاء الحصون الرواسي مثل السور العظيم كاملة في غواء وفاقة المستوى انت دانة بأمانة وانت ليه مثلك عديم انت نجمة مشعة وساطعة مس في السماء يا البحرين المحبة ويا شعبه الكريم يين الشعب يمثل تراث الأوفياء كلنا يين نشارك المشايخ والفطيم لأجل حبك يا المنامة يين كالبرق سوا ننثر عبير القوافي للوطن والمقيم اختلط في سمانا في مهب الهواء من عمان المحبة ومن شعبه
العظيمين لشعب بنت مصر بغترة الأوفياء. ما عليك. بنروح ما نتبعش ربعنا في العاطفي. أقول بستان ودي قرب يموت، بستان ودي قرب يموت، كل ما سقيتي هلا عبرات تفاح مع رمان مع توت يا زين شكله بين الابيات راح وسكن عني في بيروت ووادعان الليل ما بات محرم مني الشرب والقوت دايم في فكره في كل الاوقات ابو عيون السحر هاروت صدفه لقيته في الاشارات في مرسيدس اظنه حوت يا زين شكله والستارات تميت بالتفكير مشتوت من يومها ما شفت راحات خايف عن لا يفوتني الفوت داخل فوادي نار حرات اكتبت لي في صدري بيوت احلى قوافي واجمل ابيات يوم انت لاقينا فريسوت يا حلوه هذيك الاوقات ويا ما قعدنا في صحنوت كل يوم في روحه وجيات ودي اشوفه قبل لا اموت كل يوم اغمر 10 مرات كل السبب من صاحب الحوت اللي دعان الليل ما بات. ان شاء الله. يقول يتصل ويقول كيف حالك، يتصل ويقول كيف حالك، قلت حالي عاد ما يفيدك بعتني وشمت عذالك يوم قلت لي مول ما اريدك. يتصل ويقول كيف حالك، قلت حالي عاد ما يفيدك بعتني وشمت عذالك يوم قلت لي مول ما اريدك، خليني مرتاح لو هالك بس يكفيني تنكيدك، ما انيس العفا اموالك تبيعني وتزيد رصيدك، بس اسمع خليها في بالك الزمن دوار بيصيدك، كم اللي راحوا من امثالك انت يا خاين معاهيدك، انتهينا مالي ومنامل انتهينا مالي وشققت كلها مكاتيبك، ذاك الاول يوم في بالك يوم داخل عين اغضيبك، روح يا الفتان في حالك وبس اكفيني الاعيبك، لا تجيب اسمي في جوالك كان طيب خلك في طيبك، كم انا ما ظن بصفالك عند رب الكون بشكيبك. يلا حيك دكتور، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هذه في ابيات الشاعر حسن بن قاسم قحم. انا تعرف فنان موسيقي بس بدي بالنيابه اقدمها عنه. اي والله الله يوفقه. يقول يا دانة البحرين يا دار الامجاد، عز وفخر يا دار حضر وبوادي، يا رب تحفظها والاعياد تنعاد في ظل حاكمها مليك البلادي. حمد ولد عيسى له العز من قاد، حمد ولد عيسى له العز من قاد، رغم عن خشوم العداء والاعادي، جسر الامل ممدود ما بين الاجواد، ينبض محبه بالوفاء والودادي، شاهد على حبه وروابط الاحفاد، تترجم احساس الوفاء والمرادي، تبقى مع الايام شاهد للاشهاد، وتبقى المحبه بيننا بازديادي، ولنا مع البحرين موثق وميعاد، مع السعوديه اليوم المعادي، وسلامتكم. بس في موال كذا عجبني وبعدين اطلع فيها دكتور. البنت قال لا ابوها جوني 3 زواج وزياده، الاول يا ابوي غني كثير بزياده، والثاني يا ابوي جميل بزياده، والثالث يا بوي فقير بزيادة. يا ليل يا ليل يا عيني يا ليل. قالت يا بوي انت ما تعرف الرجال بزيادة، الاول الغني يا ابوي تزوج علي 4 حريم وزيادة، أما الجميل يا ابوي يشقو 10 بنات وزيادة، أما الفقير يا ابوي أعيش معه زمن طويل وزيادة.
مشي ولاقتني غزالة بخدالة يسر علامة خد طلع في حبيتي الخال سألتها وأنا على نار ما عندكم منزل بالإيجار لو تحكموا الساعة بدينار دينار يعني عشرة ريال بالضيف حية ما غير أنا والمرتي وياك قالت لا بالضيف حية ما غير أنا بالبيت وياك جميع ما في البيت يفداك لأجلك نرخص المال محرق والمنامة ماشي ولاقتني غزالة بخدالة يسر علامة خد طلع في حبة الخال قصرنا يا دكتورة تغير صاحبي الأول الله أكبر تغير صاحبي الأول عقب الصداقة شفاني ولا رحم حالي عقب الصداقة شفاني ولا رحم حالي وسن السيف ابو حدين خرج عليا وسن السيف ابو حدين وعيونه تشعل بنار دون دخان وعيونه تشعل بنار دون دخان الله اكبر تغير صاحبي الاول عقب الصداقة شفاني ولا رحم حالي عقب الصداقة شفاني ولا رحم حالي أحسن لي أعيش وحداني وما عاد عاشر جميع إنسان يكفي العذاب الذي جاني وما دامت اللي هويت وخان أخشى تورط معه ثاني وبطلت جملتي الخلان أحسن لي أعيش وحداني الغزلان وهديت له قرة عياني
ولا شك عن اللي ذي غلطان وشري بشخص تناساني عملت له طيبين وحسن بالمكر والخدع جازاني لا شك عن اللي ذي غلطان وشري بشخص تناساني وبطلت من جملة الخل أنا أحسن لي عيش وحداني ومع عاشر جميع إنسان يكفي العذاب اللي ذي جاني هديتنا قايد الغزلان وديت له قرة عياني هديتنا قايد الغزلان وهديت له قرة عياني بالمكران هديتنا قايد الغزلان وعطيت له قرة عياني إلا شكيان الذي غلطان وشري بشخص تناساني عملت له طيب وأحسن بالمكر والخدع جازاني وبطلت من جملتي الخل أنا أحسن لي أعيش وحداني ماشين والقفلة الأصفر على بابه قلت اسعفوني بجلان بنزين بشبي بالفردي وأصحابه قالوا لي انت وهم ماشين بالبابة وهم ماشين والقفلة الأصفر على بابه قلت اسعفوني بجلان بنزين بشبي بالفردي وأصحابه قالوا لي انت وهم ماشين بالقفلة الأصفر على بابه قلت اسعفوني بجلان بنزين بشبي بالفردي وأصحابه وبطلت من جملة الخلان أحسن لي أعيش وحداني وما عاد عاشر جميع إنسان يكفي العذاب اللي ذي جاني. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نرحب بكم في هذا اليوم الذي جمعنا في مملكة البحرين الشقيقة في عيدها 51 تحت رعاية الملك المعظم حمد بن عيسى آل خليفة، مع تمنياتنا للبحرين الشقيقة أن تكون بإذن الله دائما مزدهرة وعامرة. ونهدي لها هذه القصيدة المتواضعة، والبحرين تستاهل أكثر. يقول وش حيلة اللي حب يسعود بسكات محبوبتي يسعود غالي مهرها حبيتها من عام الأول وأنا صغير من يوم جاني مدحها في خبرها وأكبر وهي تكبر مع الوقت وتزين ويحلم بها من صاب سهمه نظرها أخوانها خمسة ويا حي الأخوان عزوة ويخسى من يدور ضررها متربية على العز والطيب والجود من زارها يسعود يعرف قدرها شبنا وهي يسعود مرهيفة تعود في وصفها الشعار ينفذ حبرها محبوبتي يسعود ديرة بها رجال رجال حبوها وصارت بصرها من أحمد الفاتح إلى أحفاد سلمان كل لها ضحى وكل عمرها
تستاهلين الطيب يا منبع الطيب يا ديرة بالخير كل ذكرها ديرة لها تاريخ وحكام وملوك لخليجنا درة وتبقى قمرها. القصيدة الثانية فصحى. أيا بحرين كم أهواك حقا لك حب تغلغل في فؤادي فكم للداني في بحرك معاني إذا صدح النواخذ قول شادي فبحرك ليس كأي بحر فمنه اللؤلؤ يحصد كالحصاد فكل بحارنا ملح أجاج وبحرك بالعيون له تضادي فكم كتبت بمدحك من قصائد وكم فنان في عشقك ينادي فرفقا يا منامة بالقلوب فمن يأتيك لا يعرف رقادي لها التاريخ قد سجل حضورا وللحاضر بنت مجدا ينادي فكانت ملتقى السواح فيها ومركز للتجارة غير عادي لها سخر حمد وبكل جهد وشعب مد للملك الأيادي وألبسها حمد من ثوب عز وفارسها على صهوة جوادي ومملكة لها ثقلا وقولا تراها في المحافل والنوادي لها يحسب حساب من يردها بسوء ألجمت حتى الأعادي كجوهرات ستبقى في الخليج ولؤلؤة تشع بكل وادي سعودي عشق أرض وناس وأعشقها كعشقي لبلادي فلا فرق لشعبينا وأرض لها يمتد جسرا في تهادي فكم من مطرب فيها تغنى وشعرا صاغه حضر بوادي فما مدحي لها بيزيد حسنا فنور الشمس أقوى من سوادي ولكن عشرة الأحباب فيها ربطنا بيننا ملح وزادي وقد فاضت حروف الشعر فيها أبت ألا تكون على حيادي فهذا محسن أخ كريم ولي أخت بها تدعى هنادي فكم أشتاق أن أبقى قريب ووصل بيننا رغم البعاد فهذا فيض من غيظ أبح وهذا ما لها بالشعر جادي. صح بدنت صح بنا أعطيكم غزل بس متهمين احنا السعوديين بالغزل. ما نقدر لا اسمها قالت وقلت فيقول قالت انا مقدر اسيبك وخليك ومقدر على بعدك يفارق عيوني قلت التعب لا جيت يمك اناديك والقاك في كون بعد غير كوني قالت فلا والله مقدر أباريك ولا ابتعد عن ظل من هو يبيني قلت افتقدك أحيان وأحيان ألاقيك ما بين رمشي والهدب في عيوني قالت أنا محبوس بنون عينيك وأنا بقلبك والضلوع احتووني قلت اشهد اللي تنحني له رجاويك ما يفرق إلا الموت بينك وبيني قالت وكيف اللي بروحه سكن فيك شلون واللي كفنك كفنوني. معليش اكيد تنتين. يقول انت السراب اللي اشوفه حقيقه وانت الوحيد اللي اذا غاب موجود ما غبت عن عيني ولو هي دقيقه وذكرك يزلزل خافقي كنه رعود اسمي بفمك يختلط فيه ريقه تقول طفل كنه اليوم مولود الحسن ويا الغنجي عرف طريقة ملامحك الزين ترسم لها حدود هني منه دايما تهرفيقة هنا وبجاهك لك ويزداد بك زود حتى المشاعر شفتها بك رقيقة
وعيونك الخجلة لها سهام وجنود الحكي لو طول أبد ما أطيقه أم من تحكيك شهد سكر ومعقود أنت مثيل الماس يضوي بريقة ما ثمنه بايع ولا بيع بنقود. سلامتكم. أقول عشت بعيونها أمل وسكون، عشت بعيونها أمل وسكون، أشكت فيها حياتي وهناي، فيها سر أمي، فيها سر حنان أمي الحنون، حبها يوسع العالم روحها فضاي. عشت بعيونها أمل وسكون، عشقت فيها حياتي وهناي، فيها سر حنان أمي الحنون، حبها يوسع العالم روحها فضاي. أرضي البحرين هي نور العيون، أرضي البحرين هي نور العيون، بلاد الطيبين حبي ووفاي، لو وزن قلبها أمي الوصوم أمي المصون وزنه فاق الشمس بدفاي. أرضي البحرين هي نور العيون، بلاد الطيبين حبي ووفاي، دوزن قلبها أمي المصون وزنه فاق الشمس بدفاي. البحرين البحرين جوهرتي در مكنون، صوتها نغم فرحي ودواي، تعلمت منها معاني وفنون، عمل وكفاح نبضه مناي. البحرين البحرين جوهرتي در مكنون، صوتها نغم فرحي ودواي، تعلمت منها معاني وفنون، عمل وكفاح نبضه مناي. لو أهديها لو أهديها أبيات والحون، ما توفيها بعددها مداي، خذي من قلبي سلام ومزون، تمطر عليك كل ودي وهواي. لو أهديها أبيات والحون، ما توفيها بعددها مداي، خذي من قلبي سلام ومزون، تمطر عليك كل ودي وهواي. هذه بلادي هذه بلادي بالخافق شجون، البحرين أمانة هذه وصاي، وإن طالبنا العمر لا تنسون، البحرين رمز الوفا بمستواي. هذه بلادي بالخافق شجون، البحرين أمانة هذه وصاي، وإن طالبنا العمر لا تنسون، البحرين رمز الوفا بمستواي. ربي ربي يحفظ أرضها ويصون، ربي يحفظ أرضها ويصون، دعيتك يا ربي تحقق لي دعاي، دعيتك يا ربي تحقق لي دعاي. قلوا آمين. وأقول حيا حيا حيا، أنا بتغزل بنت البحرين لين تجهز نفسك. أقول مرحبا مرحبا تتجاوز بحور ومحيطات، مرحبا تتجاوز بحور ومحيطات، مع نسيم الصبح ورود الخمايل، تحية لديار دلمن والحضارات، والبنت البحرين نور الأصايل. مرحبا تتجاوز بحور ومحيطات، مع نسيم الصبح ورود الخمايل، تحية لديار دلمن والحضارات، والبنت البحرين نور الأصايل. بنت المحرك فديتها بالذات، بنت المحرك فديتها بالذات، تصون الود وعهدها فعايل، وبنت الرفاع أدب ومسرات، وبنت الرفاع أدب ومسرات، ونسب يشرف بنات الحمايل، وانتم وانتم الذوق دلال وحوريات، وانتم الذوق دلال وحوريات، فيكم ملامح الزين عز وتخايل، بنات البحرين رمز القيادات، فيهم الذوق والاحترام مثايل، بنات البحرين رمز القيادات، فيهم الذوق والاحترام مثايل. بحرينية بحرينية هامة وابداعات، بحرينية هامة وابداعات، وانجاز تعجز أبيات الجزايل، وانجاز تعجز أبيات الجزايل. يا سلام عليك. مرحبا تتجاوز بحور ومحيطات، مع نسيم الصبح ورود الخمايل، تحية لديار دلمن والحضارات، والبنت البحرين نور الأصايل. بنت المحرق فديتها بالذات، تصون الود وعهدها فعايل، وبنت الرفاع أدب ومسرات، ونسب يشرف بنات الحمايل، وانتم الذوق دلال وحوريات، فيكم ملامح الزين عز وتخايل، بنات البحرين رمز القيادات، فيهم الذوق والاحترام مثايل. بحرينية بحرينية هامة وابداعات، وانجاز تعجز أبيات الجزايل، وانجاز تعجز أبيات الجزايل. الحين نعطي فرصة لشاعرنا هاشل الديابي، حياك الله تفضل. عندنا قصيدة بسيطة.
قصيدة بسيطة، وأتمنى إن شاء الله تنال إعجابكم وتنال أهل البحرين. أقول فيها البحرين: البحرين يا دار الوفاء والكرامة، يا ديرة الطيبين وأهل الفضيلة، من السلطنة جينا، من السلطنة جينا أرض الإمامة للمملكة البحرين، الدرة الجليلة. أنا عماني الأصل، أنا عماني الأصل، وهذه العمامة تحمل بشاير خير للي تجيله. أنا عماني الأصل، وهذه العمامة تحمل بشاير خير للي تجيله. أسمى التهاني، أسمى التهاني يا حمد يا الزعامة، يا القايد المغوار وروح أصيلة، يا سيدي يا سيدي نهنيك وشعب المنامة، بعيدك الميمون والفرحة الجميلة، في عهدك الزاهر، في عهدك الزاهر زاهي نظامه، وجهك ينير الكون صبح ومجيله، دلمون دلمون اسم المجد مرفوع هامة، اللي هواها يشفي النفس العليلة. احنا خليجيين، احنا خليجيين، هيبة وفخامة وحبكم هل البحرين روسنا تشيله. احنا خليجيين، احنا خليجيين، هيبة وفخامة وحبكم هل البحرين روسنا تشيله. ازكى التحايا محملين بسلامة، ازكى التحايا محملين بسلامة، لأهل الشهامة والنفوس الأصيلة، انتم هل الطيبة، انتم هل الطيبة وحلو ابتسامة، يا قمة الأخلاق والشعور النبيلة، يا قمة الأخلاق والشعور النبيلة. طبع الوفا فيكم، طبع الوفا فيكم رمز وعلامة، وكلمة شكر والمدح فيكم قليلة، طبع الوفا فيكم رمز وعلامة وكلمة شكر فيكم، فيكم قليلة. عمان، عمان والبحرين سيوف وسهامة، عمان والبحرين سيوف وسهامة، العادات والتاريخ تبقى دليلة، العادات والتاريخ تبقى دليلة. شكرا لك. أقول فيها: لا تناشدني، لا تناشدني عن أخباري يا عديم إحساس ومروة، لا تناشدني عن أخباري يا عديم إحساس ومروة، أنت أول سري وأسراري واستويت بحبي تفوه، أنت بايع وأنا لك شاري، نور وجهك انطفى ضوه، نور وجهك انطفى ضوه، ما شي محبة بالإجبار، ولا حبيبي ياب بالقوة، حس نار الشوق والواري في فوادك يكتوي كوه، روح دور لك على الذاري عن هبوب الوجهك شوه، هذا أول وآخر انذاري، والذي تسويه بي سوى، عافتك نفسي من الباري هو عليم الحال من جوه، عافتك نفسي من الباري هو عليم الحال من جوه. أقول: قالت أحبك، النفس تتألم من دهور وسنين وصبر الزمن ما عاد شكله، نفعها كانت على صدري وقالت كلمتين، كانت على صدري وقالت كلمتين، شلت بها روحي وعيوني ونظرها، قالت أحبك، قالت أحبك، وسكتت تنظر بعين، ودموعها قصة وحكاية غزرها عين الحواسد، فرقت بين الاثنين حسبي عليهم من بعينه حسدها، عين الحواسد فرقت بين الاثنين حسبي عليهم من بعينه، صدفها من يوم جولتنا في كازا وبرلين مشتاق، ولا زال القلب ينتظرها من يوم جولتنا في كازا وبرلين مشتاق، ولا زال القلب ينتظرها. أحبها، أحبها أحب الملوك وسلاطين، وأموت فيها من حلاوة شغفها، متعدد الأوصاف يا زينها الزين، حسينة الأطراف يصعب وصفها، تمشي على استحياء، تمشي على استحياء بين المزايين، كأن القمر يمشي ويعكس صورها، يخضع لها من شافها عالم الدين، ويحني لها راسه لا من عرفها، جمالها جمالها ما ينوصف بالدواوين، سبحان من صور وأبدع رسمها، جمالها
ما ينوصف بالدواوين سبحان من صور وأبدع رسمها. شكرا لكم، شكرا لكم وجزاكم الله خير، ومشكورين على الاستماع والإنصات. قلت يا مرحبا ديسمبر السادس عشر من كل عام، يا مرحبا مليون يوم العيد والفجر الجديد، في عيدك الوطني البحرين صلينا قيام، وصار هذا اليوم عند المملكة فرحة وعيد. يا مرحبا ديسمبر السادس عشر من كل عام، يا مرحبا مليون يوم العيد والفجر الجديد، في عيدك الوطني البحرين صلينا قيام، وصار هذا اليوم عند المملكة فرحة وعيد. الله أكبر عد ما طافوا في البيت الحرام، والله أكبر عد ما نادوك يا الرب العبيد، الله أكبر نوري المملكة لا للظلام، والله أكبر دام عز المملكة إيدا بإيد. يا رايتي هيا خلدي بالحب طيري يا حمام، ويا علم رفرف على الهامات بحروف النشيد، الله ثم المملكة ثم المعظم والهمام، هذا العهد مني إلى يوم القيامة والوعيد. عاش الملك في عيوننا يبقى حمد فعلى مقام، عاش الملك في عيوننا يبقى حمد فعلى مقام، هذا ملكنا الوالد الفذ الركن الرشيد، ديسمبر السابع عشر له مننا كل احترام، يوم الجلوس الله يعزك يا ملك يوم الشهيد. ديسمبر السابع عشر له مننا كل احترام، يوم الجلوس الله يعزك يا ملك يوم الشهيد، الله يعز المملكة ويديمها أمن ونظام، والله يدوم الخير فيها دوم والعيش الرغيد. في ظل والدنا الملك عم الرخاء عم السلام، نفدى ملكنا كلنا نفدى ذو الباس الشديد، المملكة أمي وأنا، المملكة أمي وأنا في عشقها ما أنا ملام، أنا لها الدرع الحقيقي بل أنا سوار الحديد، أنا لها الجندي وأنا للمملكة حارس دوام، وأنا لها الابن الفدائي لي شرف هذا أكيد. سمعا وطاعة يا ملكنا كلنا قد المقام، للمملكة يرخص لها دم الوريد، لك إرث تاريخي طويل العمر وأجدادك عظام، آل الخليفة شيدوا دوله وحاضي وماضيهم تليد، لك إرث تاريخي طويل العمر وأجدادك عظام، آل الخليفة شيدوا دوله وماضيهم تليد. السلام. قصيدة المشارة الثانية راح تكون غزلية، جزء من قصيدة غزلية طويلة قلت فيها: اترك عروقي من سرابك ترتوي صحت، لا تتركيني عند بابك من زوي يا ريتني لك ثوب وانتي لابسه، لا تتركي قلب المعنى يكتوي محتار ما بين الوجوه العابسه، تاره على حبك وتاره نلتوي ما همني كثر البرود الغارسه، حربت في حبك صديقي والخوي كثر العرب من حولنا متنافسه. يا سلام عليك. حربت في حبك صديقي والخوي كثر العرب من حولنا متنافسه، من تاه في حب العذارى ما قوي ولا تهنى في منامه نعسه، بحر المحبة والهوى ما تستوي والبحر يتميز بضربة فارسه. شكرا جزيلا. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني أن أقف بين يديكم في هذه المناسبة الغالية، بمناسبة اليوم الوطني 51 مجيد لمملكة البحرين، وأنا أقول هذه القصيدة: جيت عاني جيت أشارك واحتفل فرحة البحرين والشعب الأصيل، أحمل الباقات من ورد وفل في يوم عيد المملكة أثني تقيل، مملكة دلمون من عهد الرسل وارث الأمجاد جيلا بعد جيل، زانها شهم وسيف العز السل والخصال الطيبة واف الجميل، والخصال الطيبة واف الجميل، دام عز المملكة ودام الأمل في حمام سيس وباعه طويل، ساسها بحكمة وميزان العدل نير الأفكار ومعياره ثقيل، والتطور شاهد وحاضر يدل عدت سارع في كل شبر وكل ميل، في سابق الأوقات ما عندها مهل لنحقق بالعزم لمستحيل،
والفعل أبلغ وكمنا بالفعل عن كلام الفلسفة نعم البديل. وهذا ختم القيل في ختم الجمل بالثناء والشكر للرب الجميل. الله يحييكم. بنشل بيتين منها شوية بشلة كذا. جيت عني جيت شعرك واحتفل فرحة البحرين والشعب الأصيل، أحمل الباقات من ورد وفل في يوم عيد المملكة أنشيت قيل، مملكة دلمون من عهد الرسل وارث الأمجاد جيل بعد جيل، زانها شهم وسيف العز سل والخصال الطيبة وفي الجميل، دام عز المملكة ودام الأمل في حما من سيس وباع طويل، في حما من سيس وباع طويل. وسلامتكم. وهذه قصيدة غزلية بنمشي على نفس ما نمشي الربع. يا زهور الياس والورد زاهية في وسط بستانه بولهلي فايق الحد يصب دار الزن عنوانه، عن هوى المظنون لا بد يثار وسط القلب بركانه، كل يوم يمر ويعد يزاد قدره وراجح وزانه، وما قدرت الصبر والبعد يلي حبيب علي شانه. وهذا ايضا غزليه. يا ناس نبيع الحيل مشتاق اهواه من زيد المخالي يكذب الحشام ينحر الاشواق، ولين غاب عني اي خاطري ضيق شوف غنى ويشوق حراق، على بعدنا يا ناس ما طيق ولي من نظرته خاف قيراق، سكناه ما بعين المعالي شبه القمر لن طل براق، ما تحجب سيح بن مشايق وحر قلبي يميل عنا ضايق، من الصدف واردت وافيق اللي ما بيني وبين ميثاق، هجر بعيد ووصله معيق. سلامتكم. وآخر قصيدة يقول: يا نسيم الصبح يا شرط الهبوب، بلغ المحبوب عني في عجل، مخطر من حر وجدي أنا ذوب الوصل، يا زين من قبل الأجل كنت من قبلها أنا سال وطروب، لين شفت الزين يكسيه الخجل وضاق كوني من شمالي والجنوب، وهيج ما بي حميماته اتزجل، لا صبر عنه ولا عنها توب، مسرعة تمشي غصب صوب الرجل. وقمت أجر الصوت من بعد الغروب، وقمت أكتب في القصايد وارتجل، ويا نسيم الصبح يا شرط الهبوب، بلغ المحبوب عني في عجل. وسلامتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نهني البحرين قيادة وشعب بالعيد الوطني، وأشكر الدكتور هنادي على الدعوة وجزاكم الله خير. عموما أنا كنت أتمنى، لكن واحد يتمنى شيء واللي يصير شيء آخر، كنت أتمنى طبعا هذه حالي أول زيارة للبحرين، كنت أتمنى فيها وجود أبوي الله يرحمه، كان عاش سنوات عمره أنا في البحرين، ويمكن قضى سنين، مجرد ما واحد يطر البحرين يقصي يحكي قصة حياته من أوله لآخرها، والحمد لله هذا ما في الأجل طبعا، هذا مكتوب على الكل وهذا النصيب، والحمد لله رب العالمين. عندي أبيات ما أنا ما أسميهن قصائد كثر ما أسميهن خربشات، لأن ما أعتبر نفسي شاعر،
لكن الواحد مهما يكون يكتب اللي عنده. عموما عندي أبيات سميتها البحرين، تقول قصص كثيرة سمعتها عن البحرين، الوالد وإحنا صغار كان لنا يحكيها، كان يوصف كل شيء شافت العين، عرفنا الرفاع والمحرق وسواقيها، كنا نستمع وإحنا ما مركزين، وشوقنا لشوفة البحرين وضواحيها، كبرنا مع هالقصص وعبرت السنين، وكبر الشوق معنا لها ولأهاليها، وإحنا هنا اليوم عندكم لافين، نفرح قلوبنا ونطفي لاضيها، ونزور ناس اعزاز عندنا وغالين، ونعيش في البحرين أحلى لياليها، ونكحل العين بنظرة من الزين، عمرها ما تنسي وما عاش ناسيها. في نص آخر سميته دار العز، يقول يا دار العز يا البحرين، يا منبع الخير بزيادة، يا درة بالخليج الزين، يا حب الشعب ومراده، حبك بقلبي من سنين، يا ذكرى أبوي لأولاده، شوفك سعد للعين وحتى الحشا وفواده، بحرين يا دار الطيبين، دومك بلد ولاده، رجال الوغى والدين أبطالهم كالعادة، أبو سلمان وسط الميادين، عز وفخر لبلاده، باسط للشعب كفين، كريم ويده وقاده، أبو سلمان وسط الميادين، عز وفخر لبلاده، باسط للشعب كفين، كريم ويده وقاده. نص آخر يقول سميته جاس، يقول البارحة بالليل من بعد المغيب زارني هوجاس وحرمني المنام، شفت طيفه يبتعد هو قريب، وسل قلبي وابتعد وسط الظلام، وزاد عوقي من قفا هذا الربيب، وصرخت بالحيل يا غالي حرام، تزيد أوجاعي وتتركني عطيب، ما تخاف الله ولا تخاف الملام، ولا تخاف الشوق يخليني تعيب، وكثرة الآهات تحطمني حطام، ألطف بحالي لا يزيد المشيب، وعود لي يا زين يا بدر التمام، وافرح فواد وافرح فواد لو شافك يطيب، يبتهج ويزيد عنده الابتسام. سامحوني بعد كلمتين بزيد فوقهن، هذه يمكن هي اساسا كانت تعليق على نص في احد الجروبات، وبعدين وفيته. مسمينا الشاعر الضرغام، تقول اجمع كلام من الشرق ومن الغرب، واكتب قصايد مبعثرة كلها وهام، قصايد ما لها معنى ولا فيها طرب، لا فيها وزن وقافية ولا فيها التزام، حروف مركبة ومبعثرة بلا سبب، ما تنعرف هذا شعر ولا هو مجرد كلام، بس حسن الإلقاء وبس حسن الإلقاء والشجن والعرب، وبيصفق لك الناس وبيعلى الابتسام، وبتصير شاعر مشهور وسط العرب، ويزين شانك وتصير الشاعر الضرغام، ومشي حالك وابتسم في كل درب، وغني يا ليل وعلى الدنيا السلام. وسلمتوا. طبعا عندي مشاركة من الشاعر مبارك الفوري، كان مفروض يتواجد معنا بس مسجل لنا فويس نسمعه مع بعض. قلت رعمان جيت بسلامين، من سلطنة نعمان جيت بسلامين، من سلطنة نعمان جيت بسلامين، من سيد السلطان هيثم ومن شعبه، مزيج بين السوسنة والرياحين،
ومن ودنا الخالص وعمق المحبة. من سلطنتنا عمان جيت بسلامين، من سيد السلطان هيثم ومن شعبه، مزيج بين السوسنة والرياحين، ومن ودنا الخالص وعمق المحبة إلى الملك الأعظم حمد نور بحرين، وكلهم جميعا شاب وشيب وشابة، إلى الملك الأعظم حمد نور بحرين، كلهم جميعا شاب وشيب وشابة، وللقائد الأعلى المفدى تباين حاكم عدل محبوب والرب حبه، وللقائد الأعلى المفدى تباين حاكم عدل محبوب والرب حب حمد بن عيسى نسل الكريمين، كل ما دعاه الواجب يهب هبه، حمد بن عيسى نسل الكريمين، كل ما دعاه الواجب يهب هبه، فذا حكيما يشهد له براهين وتشهد له افعاله بشربه وغربه، فذا حكيما يشهد له براهين وتشهد له افعاله في شرقه وغربه، رجل عظيم ومنهج الشرع والدين ومآخي العالم وكل يحبه، رجل عظيم ومنهج الشرع والدين ومآخي العالم وكل يحبه، وشعبه معه واقف على يسار ويمين وتفكيره النير سنا نور دربه، وشعبه معه واقف على يسار ويمين وتفكيره النير سنا نور دربه، الله يمد بعمره سنين وسنين وريف البراري بالعوافي يهبه، الله يمد بعمره سنين وسنين وريف البراري بالعوافي يهبه، وبحرين يا البحرين يا قرة العين يا ساكن دم العماني وقلب بحرين، يا البحرين يا قرة العين يا ساكنة دم العماني وقلب، اليوم جيناكم جميعا مهنين وافراحنا افراحكم يا الأحبة، اليوم جيناكم جميعا مهنين وافراحنا افراحكم يا الأحبة. الشاعر مبارك بن سعيد بسليمان الفوري. شكرا لكم جميعا. طبعا أنا عندي قصيدة بختم فيها بالفصيح لمدح البحرين أو أتغزل بالبحرين. ربي يسعدك. يقولون أن حبك قد تلالى وفي نبض قلبي تسامى، كيف لا وميثاقها عملا وناسها كالألماس كراما، تزهو بكل حلة بريق تغني وتلمع ودا وغراما، أينعت أينعت شبابا يافعا فيهم المجد والإقدام، ترعرع الأجيال فيها بالخلق العظيم هياما، تشرق كبرق شمس بدعم منيكنا الهماما، مخملية أنت مخملية أنت فاتنة تنطق حبا وأنغاما، تشرق قلوب العاشقين فيها من الحسن عظاما، أنت بين الخليج درة أنت بين الخليج درة يشهد التاريخ والإسلام، حتى صار سناك برقا حتى صار سناك برقا يلوح بالأفق البعيد أحلاما، دمت دمت حرة يا بلادي عزا، دمت حرة بلادي عزا تنطق بالعزم المتين تماما، رعاك الإله يا درة الأكوان، رعاك الله يا درة الأكوان، وفداك بالأرواح علينا لزاما، وفداك بالأرواح علينا لزاما. ربي يسعدك. طبعا في الختام حابة أقدم كل التحية والشكر والتقدير للراعي الرسمي لهذه الأمسية الاتحاد الحر لعمال نقابات البحرين، شكرا لكم. بهذه المناسبة أنا حابة باسمكم جميعا باسم مجموعة نجوم القصيد والنشيد وباسم أمسيات نجوم الإبداع أقدم درع من المجموعة للاتحاد الحر يتسلمه نائب الرئيس الأستاذ عبد الله جناحي. تفضل.